السلام عليكم. لامين معكم سيت اون نوفيل فيديو. عندي واحد اكثر من شهر ما درتش فيديو اي جو سوي دو روتور. مزوجة وما عندكش صاكة وساكن في مراكة ايوا شديني. المهم جيت نحكي على الجيري بلادي، واحد البلاد جايه في افريقيا، في شمال افريقيا، وجايه تانيك في وسط العالم. C'est l'histoire de l'Algérie, l'une des beautés de la Méditerranée. Les ordures sont partout. Les poubelles, parfois éventrées, laissent échapper des odeurs nauséabondes. Même la mosquée, lieu saint et sacré, n'y échappe pas. La capitale ressemble à certains endroits à une décharge à ciel ouvert. الحاجة الأولى اللي نهضر عليها على بلادنا سي كو مسخة. الجيري بلاد مسخة مالوريزمون. هذه حاجة رانا نشوفوها كل يوم، والمشكل فينا الشعب، احنا شعب، بس عمال النظافة ماشي زبالين، عمال النظافة راهم يديروا في خدمتهم. الشعب هو اللي مسخ. صورة تشمئز منها النفوس بعد أن ذاقت بها أحياء العاصمة. هي اليوم تستغيث، ونموذج حي ديار الجماعة ببلدية باش جراح. رجع الخبز يتلاح، القرع يتلاح، وطرقت على الزج يرموهم. مسؤولية حملها سكان الحي إلى أقرانهم الذين بدورهم حملوها إلى أعوان النظافة. ما كاش منها سيدي مونتور من العيد ما دوش خدمة. 3 أيام ما كاش ما في الزبل هنايا. قضية احترام الوقت، والمواطنين ماهمش محترمين الوقت. انا نرمي على الوحده، الاخرى الوحده وربع، الاخر الزوج، الاخر الزوج وربع. وشنو نولوا للنظام؟ يجوا يرفدوا لا بوبال وكامل، مي لو لوندومان تزيد تصيبي كيف صباح عشيه ما عندهمش، ما يحبسوش مساك، هما يرموا بك يديروا وقت، يديروا نظام. شحال نقعدوا هكذا اختي؟ سبتو راه ترمي لابوبل محمد، عيب عليك ترمي واش ترمي. هذا بوبل عندك، لابوبل عندك، ارميها تما خويا. بيرسون ريسبكت بيرسون، الوقت يجي يرمي. عندنا عفسه مليحه في الشعب تاعنا، سيكو تصيبو بارتو كي تكون فيه مشكل ولا عفسه هكذاك تصيبو. لا سوليداريتي في الجزائر كاينه، سي رار من واحد زعما يدور ظهرو عليك ولا عفسه هكذاك، سورتو في رمضان مع موائد الرحمه هادوك وقت تعرف. À l'occasion du mois de Ramadan, les œuvres de charité se multiplient un peu partout dans les pays arabes et musulmans, surtout les célèbres tables bien garnies réservées aux pauvres pour la rupture du jeûne. Voici par exemple un de ces œuvres, c'est en Algérie avec une équipe du Croissant Rouge. Comme ici en Algérie, chaque soir, ces femmes du Croissant Rouge préparent le repas pour des dizaines de personnes. Nous sommes volontaires et grâce à Dieu, nous travaillons très bien ici. Depuis 5 ans, nous faisons ça chaque année pour le Ramadan. Il y a toujours de la viande hachée, de la chorba et des briques au fromage. Un repas et de la chaleur humaine. Chaque soir, des dizaines de démunis rompent le jeûne grâce à cette solidarité musulmane. من النقاط السلبية كاع هنا في الجزائر الحقرة. عندك النظام يحقر الشعب بزاف، نظام حقار بزاف، يحقر المواطنين يا ربي. كاين طبقية اون كالكو سورت. انت مرفه وليد فلان، ماشي بروباز، وليد فلان شخصية، واحد عنده كتاف، عنده كرش، سي بون تعيش في الجزائر. انت يا فقير ما عندكش معرفة، تموت وتنتق، تاخذ الدقة. Nous sommes allés à la rencontre de ces jeunes qui se sont révoltés pour des logements décents. Ceux qui acceptent d'être filmés nous montrent les blessures de la veille. Regarde, un policier m'a frappé avec une pierre. Et ensuite j'ai pris des coups de matraque. C'est juste du mépris tout ça. Regarde, la police m'a frappé avec des pierres. J'ai le doigt cassé. Tous sont unanimes, s'ils se sont révoltés, c'est pour en finir avec leurs conditions de vie. Les logements, les autorités les ont donnés à des femmes célibataires. Il n'y a aucune qui ne soit mariée. Elle vient de l'ouest, moi j'ai cassé. Et j'espère que tout le monde se soulèvera. مادام بديت نحكي على النظام تاعنا تاع الجزائر تسمى راني سنيد الموندغداري تاعي. المهم كيما على بالنا كاع النظام اللي عندنا سراق خداع مخادع اي سورتو ميكي. كلهم يضلوا الجماعه يسمعوا فينا في التليفون كي يتكلموا مديرين لنا ليكوت، نقول لهم راني نخلطها ما بين الزناتة والشاويه والترقيه ما يفهموا فيها الترن. سمعتوا باللي شاكيب خليل اون 2017 ديبي لا باش انا وقتاش راح كابابل يولي هو بريمي مينيستر. راه كابا لازم نبوجي انايا كاش بلاد واحده اخرى، موزمبيق ولا هنايا.
تحكي لي على التنوفيق، نحكي لك على ليزالجيريان. كل مرة كيفاش معاك، اليوم هكذا، غدوة هكذا، البارح هكذا، غير غدوة هكذا، عندهم 70 وجه. تقول لي فورم تاع فريزة يا جدك. بار اكزومبل اسلام سليماني، الشعب كاع كان يحبو يتحيلو كدا اسلام سليماني كدا من الهيك، غير كيما برك دار هدا وحده عيانه، وحده هدا وحده عيانه، ولا الشعب كاع يكرهو منافق، تراه نبدلوه سليماني عيان. شوف طريد انت يا شعب، ما بالكمش واش كاين، علاش تروح تجوجي هكداك برك. بار اكزومبل تانيك على التنوفيق كاين بزاف صحاب قانيت نتا معاك دا او شريكي وجار لا تالي الزوم نتا حبيبي نتا مع ناس واحد اخرين كيما تكونش نتا هذاك عبد هذاك ما تقعدش بيا انا. شوف جاي ندير فيه مزيه اللي دايرو صاحبي عباك شنو مزيه هذاك المنافق هذاك كل. عندنا سكاره بزاف في الجزائر وجاب لي ربي الشعب ورثها على المسؤولين، باسكو على بالكم بلي بالجمعه كل جمعه على 12 تاع النهار يكوبيو الماء، كوبي الماء بالجمعه على 12 تاع النهار. وعلاش؟ ما حبش تدخل لي في الراس عبالك تما هذيك تاع ما تدوش ما تروحش تصلي. واش معناتها؟ بيسترنا عندنا شعب يكره فرنسا في الدم، ما كانش ما يكرهش زعما فرنسا هنا في الجزائر كدا وكي جمعين ما يكرهش زعما نعيطوا له حركي بصح وشنو روح تشوف لي بارون يكرهوا فرنسا بصح يعلموا ولادهم يهضروا باللغه الفرنسيه اون فرونسي زعما تشيتش لاوت كامل حنا نهضروا اون فرونسي لابا شينو لا فرونسي تو ويعتبروها ثقافه اون كالكو سورت ولا عبسه هكذاك. وعلاش؟ اللي يهضر فرنسي مثقف، اللي ما يعرفش يهضر فرنسي ما يفهمهاش طنح فاك يو. العفايس الملاح اللي عندنا هنا في الجزائر هما الفوتبول، الماكله والرقاد. اون جينيرال الماكله والرقاد برك. لا سيري عندنا عفسه مليحه هنا في الجزائر، سيكون برا في الخارج في بلدان اخرى يهضروا فينا بالخير ويحبونا بزاف. علاش ما باليش بصالار يموتوا علينا. بار اكزومبل في السعوديه مشاري راشد العفاسي، بيضة تتنوع بالوان، ضوي شعشع في الاكوان، يا الجزاير فيك الخير وحسنك شايع في الاوطان. عالجزاير لامع ماضي، سيف مرصع جوهر ماضي، واللي في درب العزة ماضي لا قلين مع الاحسان. بيضة تتنوع بالوان، ضوي شعشع في الاكوان، يا الجزاير فيك الخير وحسنك شايع في الاوطان. لو كان نزيد نتعمق مليح في السيجي هذا على بالي بلي نجيب الفيديو ساعه ولا 2 سوايع وربما اكثر، دونك نخليها لهنا تحبس. خاوتي ما تنساوش ديروا لي ابوني لاشين يوتيوب تاعي وتزيدوا لي جيم في لاباج فيسبوك تاعي هذه، ديروا ابوني كاين في لاشين يوتيوب تاع حبيبي ديدو اس 3 اللي هو وليد اللي هو صاحبي لانتيبلي مدوا لنا ارائكم في هذا الفيديو في كومنتار من تحت، وزيدوا قولوا لي اما سوجي اللي نديرو لا بروشان فوا. تبقاو على خير. ما كاش منها سيدي مونتور.